عنكبوت صغير تسلق الأنبوب، نزل المطر وجرف العنكبوت، طلعت الشمس وجفت الأمطار، وذهب العنكبوت ثانية للأنبوب. عنكبوت صغير تسلق الأنبوب، نزل المطر وجرف العنكبوت، طلعت الشمس وجفت الأمطار، وذهب العنكبوت ثانية للأنبوب. عنكبوت صغير تسلق الأنبوب، نزل المطر وجرف العنكبوت، طلعت الشمس وجفت الأمطار، وذهب العنكبوت ثانية للأنبوب. عنكبوت صغير تسلق الأنبوب، نزل المطر وجرف العنكبوت، طلعت الشمس وجفت الأمطار، وذهب العنكبوت ثانية للأنبوب. عنكبوت صغير تسلق الأنبوب، نزل المطر وجرف العنكبوت، طلعت الشمس وجفت الأمطار، وذهب العنكبوت ثانية للأنبوب.